कारी अब्दुल रऊफ मदनी साहब अजान दे रहे हैं और इतवार वाले दिन दोपहर 1 बजे इज्तिमा की दुआ होगी। दुआ से पहले खिताब और दुआ इमाम काबा फरमाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस्सलाह, حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. हेलो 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 ये आपने लगाना है। हाँ, आप पहले ये करके इसको ठीक करें, फिर इसके बाद आपने लगाना है। ना ना अगर ये लगाऊंगा नहीं, इसको आगे अलग से इधर से गुजरना है। हाँ चल। हजरात सुन्नतें अदा कर लीजिए। इमाम साहब भी सुन्नतें अदा फरमा रहे हैं। उसके बाद इंशाअल्लाह खुतबा और नमाज
इज्तिमा में शरीक हजरात सुन्नतें अदा फरमा लीजिए। हो जाएगा वो आके देंगे। बिल्कुल ना चाहिए चलते मुझसे मुख्तलाफ ही है ना। अब थोड़ा सा गुजरना है तलाक अच्छी غدا رمضان हाँ भाई السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز عن الشبيه وعن الند وعن المثيل وعن النظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فوصية الله تعالى للأولين والآخرين تقواه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. من اتقى الله كفاه ونصره وآواه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، لقد خلق الله الخلق لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومن أجل ذلك أرسل الله الرسل وأنزل الكتب لتحقيق توحيده بعبادته سبحانه وتعالى وفق ما أراد الله عز وجل، وعلى ما شرع رسولنا صلى الله عليه وسلم. وكلما بعد الناس عن دينهم واسترخت قبضتهم عنه، بعث الله رسولا إلى الناس يعلمهم ويرشدهم ويدلهم عليه، حتى ختم الله الرسالات بسيد البشر محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأتى بهذا القرآن العظيم، وجعل الله له خير الخلق وخير جيل، واختار الله له صحبا كراما نصروا هذا الدين وبلغوا هذه الرسالة عن النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وأتم الله تعالى به الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. واختار الله له تعالى صحبا وأعوانا هم خير الناس بعد الرسل والأنبياء، فجاهدوا في الله حق جهاده، وأوصلوا إلينا هذا القرآن، ونقلوا إلينا سنة خير الأنام صلى الله عليه وسلم. جاهدوا في الله حق جهاده، صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فرضي الله عنهم وأرضاهم، ومدحهم في كتابه وزكاهم، ورضي الله عنهم ورضوا عنه، فحبهم إيمان وبغضهم نفاق. أيها المسلمون، ولما علم أعداء الإسلام أن الواسطة بيننا وبين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هم الصحب الكرام الذين نقلوا إلينا القرآن والسنة، قصدوا وعمدوا إلى الطعن في هؤلاء الصحب الذين زكاهم الله عز وجل، ليسقطوا وليطعنوا في الدين، وليسقطوا ما بيننا وبين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن الطعن في الصحابة الكرام طعن في القرآن وطعن في السنة، ولم يصلنا القرآن والسنة عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا عن طريق الصحب الكرام. فحاذروا رعاكم الله، حاذروا ممن يريد أن يقطع الطريق بينكم وبين نبيكم وبين تراثكم. أيها المسلمون، ولما ختم الله تعالى الرسالة بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، جعل الله تعالى العلماء يقومون مقام الرسل والأنبياء من جهة حمل العلم وتبليغه ودلالة الناس إلى رب العباد. فقام علماء هذه الأمة من القرن الأول فقاموا بحمل هذه الرسالة العظيمة، وخدموا هذه الملة
الغراء وألفوا ونقلوا وحققوا، فقام منهم رجال في العلم بكتاب الله عز وجل والتفسير، وقام منهم من تخصص في علم العقيدة والتوحيد، ومنهم من تخصص في نقل السنة وتمحيصها وتحقيقها وحفظها وضبط روايتها وشرحها دراية، ومنهم من تخصص في الفقه وفي أحكام الشريعة. فقام علماء الإسلام بهذا الواجب العظيم ونقلوا إلينا هذه الشريعة الغراء كما أرادها الله عز وجل، وكما نقلها الصحب الكرام رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبسطوا هذه الشريعة شرحا وتقريرا وحفظا ونقلا وتعليما. فرحم الله علماء الإسلام وجزاهم الله خير الجزاء. ومن هؤلاء الأئمة الأعلام الأئمة الأربعة المتبوعون: الإمام الأكبر أبو حنيفة النعمان، وإمام دار الهجرة الإمام مالك، والإمام الشافعي، والإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله جميعا، والذين اتفقت كلمتهم على الأخذ من كتاب الله تعالى ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وكلهم نقل عنه أنه قال: إذا صح الحديث فهو مذهبي. فكانت أصولهم واحدة، ولم يختلفوا في العقيدة ولم يختلفوا في أصول الدين، وإنما حصل اجتهاد منهم في بعض الأمور التفصيلية التطبيقية الفقهية العملية التي أدى إليها اجتهاد بعضهم أخذا من النص، وإلا فكلهم يصدر من معين واحد من الكتاب والسنة. وعلى هذا سار أتباعهم إلى هذا الوقت. ولقد مرت قرون على أمة الإسلام وهي مجتمعة متحدة متآلفة، لم يفرق بينها ولله الحمد اجتهاد فقهي فرعي اجتهد فيه صاحبه أخذا من النص، وكان في ذلك توسعة ورحمة على المسلمين. يا علماء الإسلام، عليكم مسؤولية عظيمة في نقل هذا الدين والحفاظ عليه وتبليغه للأجيال، فإن علماءنا الأكابر وآباءنا وأجدادنا قد بذلوا مهجهم في تسليم هذا الدين نقيا إلينا. واليوم الواجب عليكم عظيم، أن تدلوا الأمة إلى ربها، وأن تعيدوها إلى حياض الدين على ضوء الكتاب والسنة، وأن تردوا الأمة إلى مصدر عزها وكرامتها ومجدها، وهو ما قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا كتاب الله وسنتي. ثم عليكم أيها العلماء أن تحرصوا على جمع كلمة الأمة، وألا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فإن الاجتماع والائتلاف ونبذ الفرقة والاختلاف كله من مقاصد الدين العظيم الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. فإن أول عمل قام به النبي صلى الله عليه وسلم بعد هجرته إلى المدينة أن بنى المسجد وآخى بين المهاجرين والأنصار. فالاجتماع والائتلاف مقصد عظيم من مقاصد هذه الأمة، وعلى العلماء أن يقوموا بهذا الواجب، فإن التفرق شر وبلاء، وأعظم التفرق هو التفرق في الدين. قال الله عز وجل: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. فالله برأ رسوله صلى الله عليه وسلم من الذين تفرقوا في الدين. وقال الله عز وجل: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فيا علماء الإسلام، الله عز وجل قد أكرمكم، فقال سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فالعلماء مكرمون، والعلماء على رتبة عظيمة، وكل عمل يعمله
من دللته على الخير فهو في ميزانك الصالح. وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وإن من المبشرات ومن الفأل الحسن الذي نراه اليوم اجتماع كلمة المسلمين، واجتماع المسلمين في هذا اليوم المبارك في يوم الجمعة، اجتماع الملايين مع علمائهم، مع علماء الإسلام من كل مكان، وفي هذه البلاد الطيبة، في باكستان حرسها الله وزادها هدى وتوفيقا. إن هذا من الخير ومن تحقيق مقاصد الإسلام أن نجتمع اليوم على كلمة سواء، على شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فديننا واحد وربنا واحد ومصحفنا واحد، كلنا نصدر عن كتاب الله عز وجل وعن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يفرقنا اختلاف فرعي واجتهاد في مسألة فقهية فرعية. فنحن ولله الحمد والمنة على قلب رجل واحد إن شاء الله. ومن حسن الفأل ومن حسن التوفيق أن يرتبط علماء هذه البلاد بعلماء الإسلام في بلاد الحرمين الشريفين، في مكة المكرمة والمدينة المنورة، وفي عموم بلاد المملكة العربية السعودية، والذين يكنون لهذه البلاد وأهلها من العلماء والحكام والعامة بالغ المحبة والتقدير والأخوة التي وصى عليها الإسلام، كما قال الله عز وجل: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. ففي هذا اليوم ولله الحمد يلتقي العلماء من كل مكان، ولله الحمد والمنة يرتبط علماء أمة الإسلام في أقصى الدنيا، في مشرقها ومغربها، بمهبط الوحي ومتنزل الرسالة ومهاجر النبي صلى الله عليه وسلم. فأسأل الله عز وجل أن يديم هذا الخير على أمة الإسلام، وأن يقويها وأن يعينها وأن يجمعها على كلمة الحق والعدل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، لا يخفى عليكم ما يحيط الأمة من فتن عظيمة، من فتن الشبهات والشهوات، ولا عاصم منها إلا الله، ثم الالتجاء إلى ما تركنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم، حيث تركنا على المحجة البيضاء، على الكتاب والسنة. ومن فضل الله عز وجل أن بلاد الحرمين الشريفين قد جعل الله تعالى قدرها وقدرها أن تكون حاضنة للسنة مدافعة عنها. والله عز وجل قد اختاركم أيها المسلمون في كل مكان أن تكونوا في هذه المرحلة الحرجة من مراحل التاريخ مدافعين عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وعمن يدافع عنها وعن رموزها وعن شعائرها ومشاعرها. ونحن يا أمة الإسلام لدينا وعد من الله عز وجل أن الله تعالى حافظ دينه معلن كلمته، والله تعالى ناصر للمؤمنين. هذا وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء المهديين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجمعهم على الكتاب والسنة
اللهم ادفع عن المسلمين الفقر والجوع والحروب والمرض والفتن. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ول عليهم خيارهم وادفع عنهم شرارهم. اللهم وفق المسلمين في هذه البلاد، في باكستان. اللهم وفق المسلمين. اللهم أنزل عليهم رحمتك ولطفك وفضلك وادفع عنهم البلاء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر لعلمائنا وآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لوالدينا ووالديهم وذرياتهم إنك سميع الدعاء. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك أن تلطف بإخواننا في سوريا وفي فلسطين وفي كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل ولاة أمور المسلمين رحمة على رعاياهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك في هذا الاجتماع، اللهم اجعله بركة على من حضره وعلى من سمعه وعلى أهلنا وذرياتنا إنك سميع الدعاء. واجمع كلمة المسلمين على الحق والهدى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. استووا أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.